قصيدة في الطفل ريان المغربي الذي سقط في بئر عميق. كلمات الشاعر كمال أبو الهيثم الجزائري حفظه الله تعالى. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يخرج الطفل ريان من ذلك البئر سالما معافى وصبرا إخوتنا في المغرب الحبيب. ريان رمز البؤس رغما ريان رمز البؤس رغم نعومة في جسمه في ظلمة ومخاوف يومان ثم كثير ساعات مضت وجراحه يجري بها الدم نازف. صبره يا رحمن وامن واجتبي طفلا كيوسف إذ حبيت بسالف. وقبل دعاء الوالدين ومن رجا وألح في ليل العبادة عاكفي وألح في ليل العبادة عاكفي. اللهم رده سالما معافى يا رب العالمين. قصيدة في الطفل ريان المغربي الذي سقط في بئر عميق. كلمات الشاعر كمال أبو الهيثم الجزائري حفظه الله تعالى. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يخرج الطفل ريان من ذلك البئر سالما معافى وصبرا إخوتنا في المغرب الحبيب. ريان رمز البؤس رغم ريان رمز البؤس رغم نعومة في جسمه في ظلمة ومخاوف يومان ثم كثير ساعات مضت وجراحه يجري بها الدم نازف. صبره يا رحمن وامن واجتبي طفلا كيوسف إذ حبيت بسالف. وقبل دعاء الوالدين ومن رجا وألح في ليل العبادة عاكفي وألح في ليل العبادة عاكفي. اللهم رده سالما معافى يا رب العالمين. قصيدة في الطفل ريان المغربي الذي سقط في بئر عميق. كلمات الشاعر كمال أبو الهيثم الجزائري حفظه الله تعالى. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يخرج الطفل ريان من ذلك البئر سالما معافى وصبرا إخوتنا في المغرب الحبيب. ريان رمز البؤس رغم ريان رمز البؤس رغم نعومة في جسمه في ظلمة ومخاوف يومان ثم كثير ساعات مضت وجراحه يجري بها الدم نازف. صبره يا رحمن وامن واجتبي طفلا كيوسف إذ حبيت بسالف. وقبل دعاء الوالدين ومن رجا وألح في ليل العبادة عاكفي وألح في ليل العبادة عاكفي. اللهم رده سالما معافى يا رب العالمين.